كما لاحظتوا عملية هدم البنايات القصديرية وترحيل المواطنين على مستوى مندوبية بوزرع الصلاح وبالأخص على مستوى حي النصر عملية جارية وهي على وشك الانتهاء. استفاد من خلالها 129 مواطن من عملية ترحيل، والحي الثاني على مستوى حي الرحمة استفاد منها 74 مواطن. الأغلبية تاع المواطنين على كل حال كانوا متجاوبين بصفة إيجابية فيما يخص العملية هذه. على كل حال في بعض المواطنين اللي سقطوا من القائمة بالنظر لعملية التحقيقات الإدارية الإيجابية اللي وضعت تحت تصرفنا. لازم على كل حال مقاربة وتحسيس وخاصة هو اقتراح حلول أخرى بالنسبة للمواطنين. هذا هو الأهم، اللي كان عنده عقار وتنازل عليه من قبل ولا اللي غير مقيم ولا إقامة جديدة في الحي، اقترحنا لهم حلول أخرى عن طريق البي إيه، عن طريق الصيغ الأخرى في إطار القوانين السارية المفعول. على كل حال الخصوصية الثانية اللي ممكن نذكرها هنايا هو أنه الاختلاف ما بين العمليات السابقة في السنوات السابقة هو أنه كان في كل مرة كنا نخلو ساكن ولا زوج ولا ثلاثة في نفس الحي بعد عملية الهدم. هذا واش يؤدي إلى عملية إعادة البناء في الموقع. الخصوصية بناء على تعليمات السيد الوالي والأحياء اللي قمنا بترحيلها إلى حد الآن هو أنه هو القضاء التام على كل السكنات الموجودة في الحيز المكاني هذاك، والاستغلال بطريقة مباشرة للقطعة الأرضية عن طريق تنفيذ أدوات التعمير المصادقة عليها في المنطقة. إذن القطعة الأرضية المسترجعة رايحين نجسدوا فيها البرامج المسجلة ولا المخطط لها ضمن أدوات التعمير المصادقة عليها.